السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فضيلة الرئيس والضيوف الكرام والحضور الأعزاء، يشرفني أن أقدم بين حضراتكم بعض المعلومات والنبذ المختصرة عن سريلانكا. والشيخ زبير كلمني أقدم الكلمة بالعربية، وفكرت أن الجميع يتحدثون بالعربية، ولكن فوجئت بعد ما جئت أن الجميع يتحدثون بالأردية. لو كلمني من بداية ربما استعدت بالأردية أو إنجليزية. جزاه الله خيرا، بارك الله فيه. أيها المشايخ الكرام، سريلانكا معروف في التاريخ بالسرنديب. لو كتبتم في جوجل ولا في أي كتب العربية سرنديب يطلع لكم بعض المعلومات. هناك قصص وأساطير كثيرة، ومن أهمها والمشهور أن آدم عليه السلام نزل في سريلانكا، يعني المشهور في أرض الهند، وفي بعض الروايات وفي بعض الآثار ورد، ولكن وفي التحديد بعضهم يقولون، ولكن ما ندري بالضبط، يعني أن هناك جبل مشهور في سريلانكا يزوره العرب، لا زالوا يزورون من الآن. وهناك ابن بطوطة كان زارها وكتب في كتابه عن هذه الزيارات أن آدم عليه السلام نزل هناك، وهكذا يعني بعض المعلومات ربما تتأكدون منها بعدها. وأما التاريخ الحديث، سريلانكا كان تحت استعمار مثل الهند، يعني تحت استعمار الهولندي والبرتغالي والبريطاني، واستقل في سنة 1948 بعد الهند مباشرة من الاستعمار البريطاني. وكان المسلمون يواجهون بعض الضيقات والتشديدات في استعمارات الهولندية والبرتغالية، ولكن بعدما جاء البريطانيون تخفف بعض المضايقات. والمسلمون يتمتعون بسمعة طيبة في سريلانكا، حتى في قبل الاستعمار في الملوك القدماء كان هناك وزراء مسلمون عند الملوك القدماء، اللي قالوا غير مسلمين بوذيين أو الأديان الأخرى. أيها الأخوة الكرام، بالنسبة للمسلمين، عدد المسلمين في سريلانكا تقريبا 10% مسلمون موجودون، والأغلبية البوذيون يعني 70%، والباقي هندوس والمسيحيون. والمسلمون لهم حرية جيدة في سريلانكا، إلا في العصر الحاضر في بعض المضايقات من بعض العنصريين وبعض الحركات البوذية. وعندنا بالنسبة للسياسة هناك 20 عضو من أعضاء البرلمان، من أصل 225 عضو في البرلمان، ومنهم يعني 10% تقريبا، 20 أو 25 في بعض الأحيان، يتأخر يزيد وينقص حسب الانتخابات. الآن هناك 20 عضوا في البرلمان. وبالنسبة للتعليم عندنا في سريلانكا المسلمون لهم مدارس خاصة، مدارس حكومية خاصة، ويسمحون فيها بالحجاب، الالتزام بالحجاب والحجاب الإسلامي ومصليات وهذه الأشياء. حتى هناك جامعات أيضا، جامعات بعضها إسلامية وبعضها جامعات غير إسلامية، ولكن فيها أقسام للعربية وأقسام للحضارة الإسلامية. وأما المعاهد الشرعية كلها أهلية، وليس هناك حكومية، معاهد شرعية يعني دراسة 7 سنوات أو 6 سنوات كما في الهند وفي باكستان، يعني اللي يتخرج فيه مولويون. وتقريبا أكثر من 300 معهد شرعي موجود، ومنها ثلث تقريبا 100 معهد شرعي للبنات.
يدرسون فيها، البنات يدرسن فيها 4 سنوات أو 3 أو 5 سنوات. عدد المساجد يقدر، عدد المساجد حسب التسجيل الرسمي أكثر من 2000 مسجد، أكثر من 2000 مسجد عندنا. وبالنسبة لقضايا المسلمين هناك جمعية لعلماء المسلمين في سريلانكا وفيها أكثر من 2000 عضو، كلهم مولويون، وله الآن صار له أكثر 100 سنة، تقريبا 100 سنة بعد سقوط الخلافة مباشرة، بعد سقوط الخلافة العثمانية مباشرة بدأت الجمعية هذه، ولها إسهامات جيدة خاصة في إعلان بداية الأشهر يعني رمضان والعيد، وكذلك إصدار الفتاوى الخاصة بالمسلمين. وأما المذهب الفقهي الشافعي، هم يعني تقريبا 95 أو 99% من المسلمين شافعية، والعقيدة الأشعرية، عقيدة في غالب المعاهد الشرعية الأشعرية، إلا المعاهد السلفية هم يدرسون فيها العقيدة السلفية. وبالنسبة للحرية كما قلت يعني نحن نتمتع بحرية جيدة. النساء يستطيعن يتجولن في الأسواق وفي أي مكان، دوائر الحكومية وأي مكان، بالنقاب والحجاب الإسلامي، إلا في بعض الأحيان في بعض العنصريين يضايقون. وبعد أحداث لعلكم بعضكم سمعتم، بعد أحداث 2019 أحداث التفجير اللي حدث من بعض المتطرفين المسلمين، هناك مضايقات وتفتيش شديد، وأيضا تضييق خاصة على الدعوة السلفية، والآن بدأت تتغير الأوضاع بعد تغير الحكومة. وهذه يعني مختصر شديد جدا عن أوضاع المسلمين في سريلانكا، ولا أريد أن آخذ وقتكم أكثر. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.